بارطاجونا ال live. بارطاجونا ال live خاوتي. بارطاجونا ال live دقيقة. بارطاجونا ال live دقيقة دقيقة. الله يرضي عليكم، ما تبسلوهاش في les commentaires وما تطيحوش في les commentaires. السلام عليكم. بارطاجونا ال live غير دقيقة ودوك نهضرو معاكم. ما تماطوش ما تماطوش ما تماطوش، ما تطيحوا، ما تماطوش. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم على أشرف المرسلين. فيما بعد الخصوصيا واحد الهضرة بنقولها لكم على هادو صحاب الخمر. وصحاب الخمر هادو قال لك راهم مخسرين الكارطيات. قال لك كاع نهار يباتوا يشربوا، كاع نهار يباتوا يزقوا على الجوارين، كاع نهار يباتوا يزقوا على ولاد الناس، كاع نهار ما يخلوش الناس يرقدوا. قال لك هادو صحاب الخمر راهم شيطين عباد الله. بسم الله الرحمن الرحيم على اشرف المرسلين. في سيما كاع الخيام قالوا عليهم. قال لك يباتوا كل يومين يباتوا يشربوا. نقول لكم ربي يهديكم، ربي يهديكم، ربي يهديكم. ما صاب كاع وين يروحوا ويباتوا يشربوا في عند خيام الناس، ويباتوا دايرين تبهدايل، ويباتوا دايرين الهيلاله، ويباتوا دايرين الحيحايه. انا بنقول لهم كلمة، ربي يهديكم، ربي يهديكم، ربي يهديكم. اللي راهم مخسرينها كاع في الكارطيات، سواء في بلديه حجاج بوسكي ولا مستغانم، سواء في مستغانم، سواء في سيدي علي، سواء في سيدي الخضر، سواء في ويليس، سواء في عبد الملك رمضان، ما راهمش مخليين خاوتي. كاع اللي راهم مخسرينها هذا الشيء اصحاب الخمر، اصحاب الخمر. والله العظيم قسما بالله يا خوتي راهم دايرين الهيلاله، الهيلاله راهم دايرينها بهذا الشراب. والله العظيم قسما بالله، والله العظيم يا خوتي لا اله الا الله ومحمد رسول الله. شكيلو صاي بعداك ماشي قال حاجة bizarre، شكيلو صاي ماشي حنا رانا نهضروا فيها. Normalement واحد ما يديرش كاع كيما هكا، ما يديرش كاع كيما هكا. التربية هذه من الوالدين، التربية من الابوات، التربية من الاخلاق، التربية من ماليهم، التربية مين؟ التربية من الوالدين. Parce que علاه ما عندوش التربية، ما عندوش تربيه الاخلاق. Parce que علاه يجي يسيب جماعة، يسيبوا جماعة قاعدين في قنت، قاعدين يشربوا وقاعدين يطيحوا وقاعدين يقولوا في العيب وقاعدين يقولوا في الكلام وقاعدين يقولوا هذا يرعى هذا، وقاعدين يقولوا في العيب قدام الناس. حنا نقول لكم ربي يهديكم اخوتي، ربي يهديكم، ربي يهديكم، ربي يهديكم. باش تشرب اخويا ما تجيش عند الحيطة تاع الناس وتشرب. روح بعد، روح بعد، هود للبحر، ولا روح هود من جهة البحر، ولا روح من جهة الكاف، ولا مشي عند الحيطة تاع الناس. والله العظيم، والله العظيم مشي نكذب عليكم يا خوتي، لا اله الا الله محمد رسول الله. هادو صحاب الشراب راهم دايرين الفي وربي حي. مشي كاع الكارطيات، مشي غير مشي نكذبوا ولا mais واحد مشي يدير كيما هكا، مشي يعجب العالم ويعجب الدنيا ويعجب الناس ويعجب الكارطيات ويعجب الناس ويدير تبهدايل قدام الزناقي تاع الناس. هو يشرب ويطيح ويعاير بالعيب والدنيا. والدنيا تتفرج عليه ويطيح ويقول الكلام ويقول. كاين شي ناس راهم يشربوا contre على واحد الناس، parce que على هذا ال contre راهم يديروها تطياح. من يديروها تطياح؟ يعايروا بالكلام، يعايروا الناس بالكلام ويعايروا الناس بالعيب. ماشي نكذبوا عليكم خوتي، والله العظيم. Normalement الدولة الا راهي تشوف فينا، هاد اللي يسيبو حالي اي حال quincaillerie تاع شراب ولا حال cave تاع شراب ولا حال حاجة، يسيزو له ال cave complet. Parce que علاه؟ الدولة، كون الدولة راهي تشوف فيهم ما يديروش كيما هاكا. هادو صحاب الشراب راهم داروا فلطة، راهم يشربوا ويطيحوا للناس ويعايروا الناس بالعيب ويقولوا كلام ويطيحوا قدام الناس ويقولوا كلام ويقولوا بزاف عيطة اشياء، عيطة اشياء. خوتي، دروك هذا الفلطة اللي راهي صاريه على جال صحاب الشراب. انت بغيت تشرب خويا، ما تجيش تطيح، ما تجيش تقول الكلام، ما تجيش تعاير الناس بالعيب، ما تجيش تقول الكلام وتعاير الناس بالعيب. راكم دايرين فلطة بن عمي. واحد يبات راقد، واحد مسكين يبات غيب، واحد يبات خدام، واحد يبات سارح، واحد يبات خدام في ال chantier، واحد يبات خدام مقاول. قاع نهار يشربوا ويطيحوا قدام الناس. ماشي قاع رانا نكذبوا خاوتي. لازم هذا ال sujet اللي رانا نقولوه لكم مرقوها بزاف. كاين شي ناس راهم يطيحوا بزاف وراهم يقولوا كلام. والله العظيم يا خوتي، jamais شت انايا هاد، jamais شت قوم كيما بلدية حجاج بوسكي ولات مستغانم يطيحوا بزاف. راهم الشراب راهم دايرينه قتله، الشراب راهم دايرينه قتله، قتله قدام الناس، راهم دايرينه قتله قدام العديان. والله العظيم ربي يكشف العديان، ربي يكشف العدو، ربي يكشفهم ان شاء الله. كاع اللي راهم يديروا كيما هكا ربي يكشفهم. وحنايا ماشي نقولوا نتايا عندك خيمه تبات تشرب وتبات داير الحيحايه قدام الناس، تبات داير الحيحايه قدام الناس. يا خويا، عندك الكانتينه تاع شراب، ما تروحش تشرب قدام الناس وطيح بالعيب. عندك انت على طيح بالعيب؟ علاه طيح بالعيب؟ انا مر حنايا كاع ولاد ال quartier مسقمين، كاع ولاد ال quartier هنايا كاع مسقمين وكاع لاباس بيهم وكاع الحمد لله يا ربي. Jamais حنايا ولاد ال quartier هنايا، ولاد القريه، jamais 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 جات جغمة الشراب في فمهم. كاع ولاد فاميليا وكاع tranquille وكاع لاباس بيهم. وعن في ال quartier اللي راني ساكن فيه، تروح لل quartier واحد اخر، تهود من جهه دوار الزين par exemple، ولا تهود من جهه القريه التحتانيه، ولا تروح من جهه ال 50، ولا تروح تسيبهم كاع نهار يشربوا، كاع نهار. في هذا بوسكي خرجوا، هذا بوسكي خنزوه بالشراب، خنزوه. ماشي نكذب ولا، خنزوه بالشراب. ماشي نكذبوا عليكم خاوتي. حنايا قال بغيت تشرب يا خويا، ما تجيش تشرب عند دار الناس، ما تجيش دير الحيحايه وما تجيش دير les problèmes وما تجيش دير المشاكل. بغيت تشربوا يا خوتي، روح ديه بعد، ماشي تشرب عند ديار الناس، داير الحيحايه وداير الزقا وداير تبهداير وطيحوا بالعيب قدام الناس وداير وتقولوا في كلام. عيب عليكم خوتي، والله عيب عليكم، عيب عليكم. احترام، قدر، شان. اللي بيقضب روحه ماشي يروح يطيح قدام الناس، ماشي يعاير رسال الناس في ال live ولا يطيح في ليغاس ولا. انا يا خوتي بين نهضر لكم واحده الفصحى، بين نهضر لكم واحده الفصحى، فصحى الهيه. انا jamais شفت هذا القوم قاعد في طريق، قاعد في طريق قاعد بقرعة تاع شراب ويشرب. هذه jamais شفتها هذه. كاع نهار يشربوا، كاع النهار، كاع نهار تسيبه رافد القرعة في يده كاع النهار، كاع النهار. حرام، حرام قطعا، حرام قطعا، حرام قطعا، حرام قطعا. بغيت تشرب اخويا، روح ديه بعد. باه تشرب اخويا روح ديه بعد، باه تشرب اخويا روح ديه بعد. راكم دايرين الزنزلة بهذا الشراب، راكم دايرين راكم دايرين الحرحاره بهذا الشراب، راكم دايرين الفتنة بهذا الشراب، راكم دايرين المشكل بهذا الشراب، راكم دايرين الروايات بهذا الشراب. بوسكي بلدية حجاج، بوسكي اللي كانت شابة، اللي كانت زينة، تراهم يخسروا فيها، تراهم يضلوا يشربوا ويكموا، حاشاكم وحاشا قدركم، يكموا في الزطلة ويكموا في الكاشيات ويشربوا، ودايرين دعوة شر، ودايرين العباد هادو اللي ما يحشموش على رواحهم. نقول لكم كلمة، ربي يهديكم، ربي يهديكم، ربي يهديكم، ربي يهديكم، ربي يهديكم. شاب نقول لكم ربي يهديكم. كاع اللي بغى يشرب ما يديرش كيما هكا ويروح يفرغ القرعة تحت راسه ويقعد يشرب في التيتوارات. ربي يهديكم. انا jamais شت هاد القوم اللي راهم يقعدوا في التيتوارات ويقعدوا يشربوا بعد هاد الناس اللي راهم دايرين الحيحايه واللي راهم دايرين الفتنه. البوسكي كانت شابه ما شاء الله، كانت روايه، كانت شابه، حرقوها بهذا الشراب، حرقوها بالزطله، حرقوها بالكاشيات، حرقوها بدعاوي الشر، حرقوها بكل شيء، بكل شيء، بكل شيء. بصح مين من كون الدولة تسجى وتنوض وتنوض وتحبس لهم كل شيء، والله ما يصرى كيما هكا، والله ما يصرى كيما هكا خوتي، والله ما يصرى كيما هكا، والله ما يصرى، والله ما يصرى كيما هكا. بصح الرخف، الرخ من والديهم، الرخ من والديهم، الرخ من والديهم، الرخ من والديهم. كون مشي الرخ من والديهم ما يديروش كيما هكا، كون مشي الرخ من والديهم ما يديروش كيما هكا ويشربوا ويروحوا يديروا دعوة شر ويبهدلوا بوسكي ويبهدلوا كاع الولايات ويبهدلوا مستغانم ويبهدلوا وهران ويبهدلوا كاع الولايات. نتوما شتو واحد راكب في l'auto حاط قرعة تاع الشراب تحت l'auto، هادي كاع مكاش منها، كاع مكاش منها، كاع مكاش منها، كاع مكاش منها خوتي، كاع مكاش منها. بصح روايات، هذه روايات من والديهم، والله لا رواية، هذه رواية، وهذا الرخ من والديهم، الرخ من والديهم. كون مشي الرخ من والديهم ما يديروش كيما هكا. الزيكزاك راه فيهم بزاف، الزيكزاك، الزيكزاك راه فيهم بزاف. التربية من والديهم، parce que علاه؟ كون جاو عندهم الطاسيلة ما يديروش كيما هكا، ما يديروش كيما هكا. تربية الإخلاق ما يديروش كيما هكا. parce que علاه؟ انا واحد يشرب في الحومة في بلدية حجاج بوسكي ولا مستغانم ولا سوا في سيدي علي ولا سوا في سيدي الاخضر ولا سوا في الباكير ولا سوا في الشريقية ولا سوا في اي مناطق يشربوا هذا الشراب، هبل كاع الغاشي. هذا الشراب هبل كاع الغاشي، كاع الغاشي هبلهم كاع الغاشي. دروك اللي راه قاعد يطيح، اللي راه قاعد يقول الكلام، اللي راه قاعد يقول العيب، اللي راه قاعد يحصل في هذا، اللي راه قاعد يحصل في ذاك، اللي راه قاعد يدير روايات في هذاك. روح خويا بيت تشرب، روح ديه وروح بعيد، هود للبحر ولا روح اقطع الغابة وروح شرب على روحك. ما تضليش تهبل في عباد الله. كاين اللي يبغي يرقد، كاين اللي يظل خدام، كاين اللي يظل permanence مسكين يروح يخدم. هما باتوا كاع نهار يطيحوا، كاع نهار يطيحوا لعباد الله. خوتنا حبابنا، نعطوا ال message لهذا للسيد الوالي بودوح، نقول لك نديروا لك تحية بزاف بزاف، نقول لك جزاكم الله، جزاك الله خيرا، ربي يحفظك السيد الوالي بودوح. نقول لك ربي يحفظك ان شاء الله وربي يطول في عمرك وربي يفتح عليك. ونقول لك هادو صحاب الخمر كثروا علينا بزاف وراهم داروا لنا المشاكل وراهم هبلوا عيطه غاشي وراهم هبلوا عيطه الناس. والسيد الوالي بودوح نقول لك لازم تضرب بالقانون باللي هذه الكانتينة تاع شراب هذه لازم دير لها رواية، كاش نهار دير لها رواية، دير لها درس باللي تحبس في بلاصتها، ما تزيدش تدور نهائيا، تحبس في بلاصتها. سواء اللي عنده اللي يكون يبيع الخمر ولا يبيعوا شراب ولا يبيعوا حاجة، تحبس في بلاصتها. parce que علاه؟ هادو راهم دايرين، راحوا داروا روايات بزاف خاوتي، راحوا داروا روايات بزاف وشيطوا عباد الله وشيطوا الناس. وكاين لي par exemple كاين لي واحد يبات راقد، واحد يبات خدام، واحد يظلي مسكين يبات خدام، يظلي يحرم عليه النعاس، يخرج يروح برا يدور، يتيسي بجماعة يشربوا وقاعدين يطيحوا بالعيب. نقول لك السيد الوالي بودوح، جزاك الله خيرا وربي يحفظك وربي يطول في عمرك وربي يحفظك ان شاء الله. نقول لك السيد الوالي بودوح، لازم هذا ال message تدير له التقرير ان شاء الله، وتضرب له التقرير باللي اللي تيباه يبيع في الخمر ولا تيباه يبيع في حاجه، الحبس، الحبس ما ادراك الحبس، الحبس، الحبس وما ادراك الحبس. parce que شيطوا عباد الله وداروا رواية لعباد الله وداروا المشاكل لعباد الله وداروا الزقزاق لعباد الله، وراهم يظلوا يطيحوا وراهم يظلوا يقولوا كلام. السيد الوالي بودوح، جزاك الله خيرا وربي يحفظكم خوتي وبارك الله فيكم وربي يعطيكم الصحة، وبارطاجوا لنا ال live بالخف وربي يفرحكم ان شاء الله وربي يعطيكم الصحة ان شاء الله. بارطاجوا لنا ال live، بارطاجوا لنا ال live دقيقة. خوتي مازال ما كملناش السهرة. كاين هاد الناس ما يخافوش ربي، كون جاو يخافوا ربي ما يديروش كيما هكا. كون قال باللي انايا نحشم، ما نبغيش نشرب قدام الناس، ما نبغيش نكمي الزطلة قدام الناس، ما نبغيش نشرب الكاشيات قدام الناس، ما نبغيش نوري روحي قدام الناس. هما كي شغل هادو جايبينها غير على ريسانهم، جايبينها غير على ريسانهم وجايبينها غير على ريسانهم، قاعدين في قنت يقول لك انا بين نشرب وانا منا. كاين هاد الناس ما يحشموش، كاين قدر عاطيناه قتله ماشي مقادرين الناس سيما. كاين بعد هاد الناس قاعدين par exemple قاعدين ما كان لا حشمه لا والو، لا قدر لا والو. السيد الوالي بودوح، نقول لك انت تضرب التقرير تاعك ان شاء الله بربي، وتشوف هاد المحطة هذه اللي كانت، هاد المحطة اللي راهم فيها هادو صحاب الكنكاري، صحاب الشراب وصحاب دعوة الشار وصحاب الكاشيات وصحاب الزطلة، هادو راهم دايرين التواريخ، التبهدايل، التبهدايل وما أدراك التبهدايل. par exemple واحد يبغي يخدم مسكين، par exemple واحد يبغي يروح يبغي يبكر يخدم مسكين، par exemple واحد يبغي ياكل غيز داك كسرة، par exemple واحد يبغي ياكل جغمة، ياكل لقمة تاع شهاكا مسكين ما يطيقش ياكلها، ويشوف خوه داخل يشرب في الشراب. عيب عليكم والله، لا عيب عليكم قسما بالله العظيم، والله لا عيب عليكم قسما بالله، لا عيب عليكم والله، لا عيب عليكم والله، لا عيب عليكم والله، لا عيب عليكم، عيب عليكم. راكم تخنزوا في الكارطيات وراكم تخنزوا في المحطات وراكم تخنزوا في الروايات وراكم تخنزوا في بلدية حجة البوسكي ولا في مستغانم، وراكم تخنزوا في الكارطيات بالشراب ودعوة الشر والزطلة رافدينها في يديهم والكاشيات ياكلوا فيها normal ودعوة شر. ان شاء الله نقول لكم خاوتي السلام عليكم. السيد الوالي بودوح، نقول لك لازم تضرب هذا التقرير ان شاء الله بربي، ودير هذا التقرير ان شاء الله وتحبس لهم كل شيء ان شاء الله. ونقول لك جزاكم الله خيرا وربي يحفظك السيد الوالي بودوح. وحنا نقول لك ألف خير وألف خير وألف خير وألف سلام، وربي يحفظك السيد الوالي بودوح. وإن شاء الله نقول لك ربي يفتح عليك وربي يعطيك الصحة إن شاء الله، وراك رابح إن شاء الله. و merci beaucoup beaucoup خاوتي، وربي يفتح عليكم. وإن شاء الله بلدية حجة البوسكي ولاية مستغانم ترجع بمجالها، وولاية السيدي علي ترجع بمجالها، ولاية مستغانم ترجع بمجالها، ولاية وهران ترجع بمجالها. وتولي شابه ان شاء الله، وولاية Alger ترجع بمجالها وكاع الولايات ان شاء الله. والله غير جامة تاع 10 ما تبقى ان شاء الله. والله ان شاء الله الا طبقنا القانون، وان شاء الله نجيبوها موراهم، ان شاء الله بربي نجيبوها موراهم تتنقى الحية ان شاء الله. وربي يحفظكم وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وربي يفرحكم ان شاء الله. والسيد الوالي بودوح لازم ان شاء الله بربي لازم تسجل الحية ان شاء الله وتجيبها موراهم ان شاء الله. وبارك الله فيكم وربي يعطيكم الصحة ان شاء الله. السلام عليكم.